اهتم بنفسك واحرص على أن تكون أول من ينتفع. ولهذا يقول ابن تيمية رحمه الله، ذكر دعوة لأحد التابعين ومطرف بن عبد الله بن الشخير، كان من دعائه: اللهم لا تجعلني لغيري عبرة ولا تجعل غيري أسعد بما علمتني مني. يقول هذا من أحسن الدعاء، يقول ابن تيمية رحمه الله.